السلام عليكم. مع الخطرة جا واحد immigré هود البلاد، ايا قاعد يخمم، عنده 20 ans ما جاش البلاد، قاعد يخمم شندير شندير شندير. قال له واحد صاحبه، قال له investir في البلاد، دير قهوة ولا شري بقري ولا شري ما تشري. الاخر قاعد يخمم خمم، قال له منا مشى للسوق، من هود السوق ايا لقى بقرة وبوكريف صغير، شراهم هكا مع سومه صغيرة. ايا دبر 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 دبر، واحد سمع بواحد عنده ferme في الدوار تاعه وين جاي هو، راه عنده هذاك مسيو، يهضر معاه قال له هيا بقرة وها البوكريف خليهم عام، هاك 100 اورو هذه تاع قهوة تاعك، كي نجي نتفاهموا. السيد راه قاعد عامين من ولا l'immigré. ايا الاخر هذاك مول ال ferme قاعد يخمم، عطاني 100 اورو جات بزاف، قال له مليون ونص. جا الاخر قال له immigré، قال له يا خويا، قال له تفاهموا، قال له شحال نعطيك؟ مول ال ferme شا قال له؟ قال له 45 مليون. immigré قال له علاش؟ قال له كنت نوكلهم التبن، نغسلهم، نخرجهم. قال له بصح كنت توكلهم؟ كنت توكلهم ال gaufrette.